التفاؤل سنة نبوية اختص الله سبحانه وتعالى بها خيرة عباده وأولياءه المقربين. التفاؤل قيمة فكرية تولد نفسية متزنة وتصنع شخصية سوية. التفاؤل مزرعة للأمل ومصنع للفرح والسعادة. التفاؤل انشراح للقلب وبهجة للفؤاد وقرة للعين. التفاؤل جالب الطمأنينة وسكون النفس. يعظم التفاؤل في الأزمات والمدلهمات والخطوب والنوائب. هذا المصطفى صلى الله عليه وسلم يأمر أصحابه ويأمر أمته من بعدهم فيقول: سددوا وقاربوا وأبشروا. يأتي إليه عليه الصلاة والسلام الصحابي فيشتكي إليه جور العدو ويشتكي إليه مدلهمات الحياة، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم له: ليبلغن هذا الدين ما بلغ الليل والنهار ولكنكم قوم تستعجلون. ولتلحق بركب المتفائلين عليك بالثقة بموعود الله سبحانه وتعالى الوارد في كتابه وعلى لسان نبيه عليه الصلاة والسلام. تحدث بلغة السعداء الواثقين المتفائلين وإلزم غرزهم لتكون من الفالحين الناجين. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي